عسلامة البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم باش نحضروا مع بعضنا كيك يومي، كيك نجم نقول عليه كيك الياغورتا. مكونات سهلة وموجودة في كل بيت البنات. كما شفتوا معايا هنا خذيت 4 كعبات عظم، خذيت كعبة ياغورت بنكهة الفانيليا، نجموا تعوضوها بأي نكهة يعني متوفرة عندكم. نكهة الفانيليا تعجبني ياسر. وخذيت زوج sachets فانيليا البنات، سكر فانيليا، وواحدة خميرة متاع جاتو. علاش عملت زوج sachets سكر فانيليا البنات؟ باش تنحي لي زفورة العظم، باش نعمل زاده راهو عصرة قارص، وباش نستحق الفارينة البنات. وباش نقول لكم حاجة، بالنسبة لكعبة اليوغورت هذيك باش نكيل بها بقية المكونات، باش نكيل بها السكر، ونكيل بها الزيت، ونكيل بها الفارينة. تو تشوفوا معايا خذيت هنا في bol كبيرة باش نبدا نفقس في العظم. اول حاجة 4 كعبات وينهم البنات. هنا بعد ما نفقس ال4 كعبات تاع العظم باش نحط البنات رشة صغيرة ملح. راهي حاجة باهية ياسر انكم في حاجة حلوة تحطوا رشة صغيرة الملح، ويني كيما شفتوها البنات. وباش نحط زوج sachets متاع السكر الفانيليا اكيد جدا يعني، ونجم زادا نكهو البنات بروح الفانيليا السائلة، ذيك السائلة ثمها منها هاك الصفرة وثم هاك الكحلة تكون اغمق شوي، راهم يبنوا على الاخر وينحوا صفورية العظم. وباش نكيل بك اليوغورت هذيك واحدة وشطر، واحدة معناتها يوغورتا وشطر سكر. هذه تجيكم الكيل مريقل البنات. تبعوا المراحل باش ينجح معاكم الكيك متاعكم، يجي اسفنجي، يجي عالي، ويجي روعة. هاني كعبة اليوغورت البنات déjà فرغتها في فنجان هكا ولا في حاجة، وعملت عليهم عصرة قارص البنات. هنا وباش نبدا البنات نركضهم الكل مع بعضهم بالقدا هكاكا، باش نركضهم لين يتضاعف الحجم ويولي ال mélange ابيض البنات، تحسوه يبيض ويتضاعف الحجم متاعه. لازم نقعدوا نخلطوا فيها، نركضوا فيها بالكدا بالكدا بال batteur هذه البنات، ولا ال batteur الاخرى متاع الوحد هذيك. وكان هنا حسيت البنات ساعات السكر طافح هكا على الجناب، نهبطوا ب spatule هذيك باهيه برشا. تشوفوها البنات في الاخر كيفاش معناتها فرغت الخليط متاع الكيكه متاعي في اللي باش نطيب فيها، بالحق هبطت لي مش normal. وبعد هنا ما ركضت العظم بالباهي نبدا نزيد البنات في الزيت. كيلت واحدة يوغورتا معبيه زيت بنفس الكيل، قلت لكم راني باش نكيل بنفس الكيل معناتها متاع كعبه اليوغورت نكيل بها باقي المكونات. حطيت بشوية بشوية زيت وبديت نركض البنات، ونركضوا اكثر البنات وين تعطينا نتيجة افضل. راهو كيما شفتوا معايا هنا قعدت نركض بالباهي بالباهي. ومن بعدين باش نحط هاك كعبه الياغورت هذيك تاع الفانيليا ونكمل نركض بالباهي بالكدا بالكدا البنات. شفت الخليط يميز ما تكون متجانس بالكدا. وهنا البنات بعد ما كملت السوائل الكل باش نحط توا الفارينة والخميرة. باش نحط 3 boîtes متاع يوغورت فارينة، معناتها ال boîte هذيك متاع اليوغورت نحطها فارينة 3 مرات. bien sûr لازمني نغربل البنات باش ما تتكعبرليش، ما يقعدليش كعابر كي نبدا نخلط بعدين ما يقعدليش كعابر. هنا وليت حطيت الصفايه البنات باش نحط باكو الخميره، نرد بالنا. اننا ننسوه باكو الخميره تاع الجاتو. نغربلوه حتى هو مع الفرينة باش كان ثم كعابر ولا حاجة تتصفى بالباهي. نكمل هنا ال boîte الاخر متاع الفرينة، 3 فرينه البنات مع باكو الخميره، ونصفوهم بالكدا بالكدا باش نحو معناتها اي حاجة معناتها تبدا باش تكعبر لي ولا حاجة. وبعدين نبدو نخلطو بالوحدة هذيك البنات، خلطوا بالسياسة باش ال mélange نتاع العظم وهك الزيت والياغورت ما يهبطش. خلطوا بالسياسة كي هكيكا على الجناب بشوية بشوية لين تتخلط الفرينة بالكدا البنات. حصلوا على mélange تو تشوفوا القوام نتاعو كيفاش يكون. نقعد نحرك بشوي بشوي. شفتوا القوام نتاعو البنات كيفاش لازم يكون هكاك القوام نتاعو. وتوا البنات باش ناخذ اللي باش ال moule اللي باش نطيب فيه، déjà دهنته بالزيت ورشيت عليه الفرينة. لازم base l'astuce هذه نعملها باش من بعدين الكيكه متاعنا تهبط لنا بكل سهولة. يا اما نعمل الزبدة ونرش الفرينة، والا نعمل الزيت ونرش الفرينة، يعني les mêmes معناتها زوز صحاح البنات، راهو تنجموا تعملوا منه ولا منه، كان متوفر عندكم الزبدة ولا الزيت كيف كيف. ونبدا نحط توا في الخليط بتاعي، نوزعه على كامل الجهات. تو تشوفوا ال spatule هذيك البنات بالحق معناتها ما قعد حتى شيء يعني في ال bol هذيك اللي خلطت فيها كل شيء، الحق الحمد لله هبط لي هانكم كما شفتوا، راهي مش normal، تهبل لك spatule هذيك. بعدين هنا نبدا ننزل عليها البنات هكا باش معناتها كان فما شهوة يتنحى هكا كيما شفتوني. وباش نحطها على ال four درجة حرارة معناتها عينكم ميزانكم كما شفتوا هنا معايا البنات. الكيكة متاعنا راهي حضرت، نودكم ولا نشهيكم، منظرها شوفوا قداش يشهي. يعني ما نحكي لكمش يعني على المنظر والريحة والبنة اللي جت فيها. شوفوا هنا قسمت لكم déjà شوي باش تشوفوا قداش البنات قداش جت هشيشة، جت اسفنجية وطرية وتقعد قداش من نهار البنات كيف من هكا. شوفوا كيفاش البنات هاوينو خفيفة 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 جت كالريشة اسفنجية. ننصحكم البنات تجربوها. ما تنسوش كان عجبكم الفيديو like وتشتركوا في القناة. بسلامة البنات.